ولك بويا، وين طالعه بهالظهريه هاي؟ اكو واحد طالع حسب الظهر هذا؟ بابا، اروح لصاحبتي ساعة وارجع، ما اتاخر. احمد ضايج ولعبانه نفسي واريد لي سطح زين على عرفك واشمر روحي من يمه، بس كون ما اموت. اقول لك انه جسر مش حسين، حتى قبل تموت. صدق كذيب؟ اشمر روحي من الجسر؟ والله قالوا لي انت تكرهني، بس انا ما صدقت. كنت تصدق بيهم وتكذبني؟ غير اريد الفايدة لك، غير من الجسر احسن لك حتى تموت بساعة ما تتاذى. ولك انا اضحك عليك، اريد اجربك، تحبني لا ما تحبني؟ مبين ما تحبني. يلا يلا بالله، تجرب على روحك، تجرب علي. Hello، اعرفك على اسمي، اسمي رندا واشرب ميرندا وعايشة في لندن وسيارتي هوندا، ممكن تخليني صديقه الك؟ والله لو تشربين شاني وتبوسين سيقاني وتموتين على شاني، ما اقبل بيك لو ثواني. ولك مو بنت عمنا، ايش هذا؟ ولك.